السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ احوالكم؟ كي دايرين معايا الشتا والبرد؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله مع وصفه جديده اللي هي كيكه بالحامض، كتجي اكثر من رائعه بهاد الكريمه اللي من الفوق اللي بجوكي والحامض، كتجي واعره صراحه. نتمنى من الله تنال اعجابكم وتجربوها. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو جيم، ابوني وبارطاج. الا نبقاو على المقادير. عندي هنا البول فيه 4 ديال البيضات كبار، عندي كاس ديال الزيت كبير ديال العنبه، كاس ديال الحامض، كاس ديال سنيده. انا ما كنبغيش حلوه بزاف، ما درتوش عامر، اللي كيبغي حلوه غيدير عامر. كاس ديال دانون فاني، 3 الخمارات، وتقريبا 3 الكيسان ديال الفورص. هنا غندير البيض وسنيده يضربوا ليا حتى يوليو بحال شكل بحال غنخدم الجينواز، غير هي ما يطلعش بزاف. وديك الساعه غنزيد عليه الزيت وكاس ديال دانون وكاس ديال الحامض. ودابا هانتوما كما كتشوفوا ضاعف الحجم ديالو، كاين ماشي بزاف غير النص. غادي نزيد عليه داك الكاس ديال الزيت، دابا داك الكاس ديال دانون نحط ريقه ديال الملحه، نحط شويه الملحه. ودابا غادي نزيد داك الكاس ديال الحامض ونطربهم غير واحد شويه صافي، ونحبس باش نبدا نزيد الدقيق. هذا هو المول اللي غادي نخدم فيه، غندهنوه بالزبده والدقيق. ودابا صافي غادي نطفي عليها. بعد ما ضربات غنطفي عليها باش نحيد، باش نبدا ندير في الدقيق. ناخذ هادي غندير هاد الصفايه هنايا الغربال، وغندير نصف كميه ديال الدقيق، وندير معاه هذوك الخمارات. وغنبدا نحرك بالسباشيل باش منين نغربل هاد الدقيق نحرك بالسباشيل باش ندخل داك الدقيق في هذاك العجين. هذا المول بعد ما درت ليه الدقيق والزبده، دهنتو بالزبده ورشيت عليه الدقيق. وهذه الكيكه ديالي درت تقريبا انا 4 دقائق هزات ليا، خلطتها مزيان وديك 3 الخمارات. ودابا غنديرها في المول، ندخلها الفران على درجه حراره ديال 180. الفران انا كندير فيه الكيكه تكون بارده، كيكون الفران بارد. غندير فيه الكيكه طيب من التحت، وديك الساعه نشعلها من الفوق باش تحمر. ومنين نخرجها نبقاو مع الكريمه اللي غادي نرافقوها بها. بالنسبه للكريمه اللي غنديرو من الفوق غنحتاج 2 جوكي ديال الحامض او العادي، معلقه كبيره ديال الحامض. غادي ناخذ زلافه ندير في هذيك 2 كيسان ديال الجوكي ومعلقه ديال الحامض ونخلطوهم مزيان.
الزلافه درت هذوك الشكيسان ديال جوكي. غندير هنا معلقه كبيره ديال الحامض وغنخلطها مزيان هاد الكريم ونديرها فوق من الكيكه ملي تخرج ليا من الفران. وهذه الكيكه ديالي بعد ما خرجت من الفران زوقتها بجوكي اللي معاه ديك معلقه ديال الحامض كبيره. هاد الصغار درتها هنا فيهم الوسط هاد الكريمه، وهذه الاخرى درتها من الفوق زوقتها بشويه الحامض. نتمنى من الله تنال اعجابكم وتجربوها وما تنساوش ليا ابوني.